سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام. اليوم غادي نقدم معكم طريقتي في السفنج المغربي. نبداو على بركة الله. كنضيفو جوج كيسان كبار ديال الماء دافي، كنضيفو ملعقة ديال السكر، خميره ديال الخبز، وكنخلطوهم حتى كينفعلوا مع بعضياتهم. وكنضيفو الدقيق على حسب الخليط، الملح، خميرة الحلويات، baking powder، وكنبداو على بركة الله. كنخلطو العجينة بهذا الشكل هذا. وكنضيفو بيضة. هاد السفنج ديال الدار كيجي زوين وبنين وناشف من الزيت، نتمنى تجربوه. كنستمروا حتى كنجمعوا العجينة بهذا الشكل، وكنرجعوا كندلكوا العجينة بهذا الشكل هذا جوج حتى لثلاثة ديال المرات. ودابا كنعملوا العجينة كويرات، كنكوروها، وغادي نبداو على بركة الله. كنقليو السفنج في مقلاة فيها زيت قليل والثانية بهذا الشكل هذا حتى كيتحمر معنا وكيطيب. كيجي زوين بزاف وبنين. وها السفنج بعد ما طاب نقدموه بالصحة والراحة، وشكرا للجميع.